أنت غاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يرتوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي من به أبسط ضربي يا شفيع يا رسول الله أيها المختار فينا زادنا حب حنينا جئت بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يرتوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي من به أبسط ضربي يا شفيع يا رسول الله أيها المختار فينا زادنا حب حنينا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. സീനിയർ വിഭാഗത്തിൻ്റെ കഥാപ്രസംഗ മത്സരമാണ് വേദിയിൽ അരങ്ങേറുന്നത്. കോഡ് ലെറ്റർ എ ഓൺ ദി സ്റ്റേജ്.